مشبك سوري بطريقة سهلة ومكونات بسيطة كتير. خليكم معنا واحضروا الفيديو للآخر لتشوفوا كيف عملته. اول شي بدي اساوي القطر. عندي كاسة سكر ونص كاسة مي وشرحة ليمون، بشغل النار تحتهم على نار هادية وبتركه. بس بلش يغلي معنا القطر بشيل الليمونة وبخليه يغلي 5 دقايق ليتعقد، بعدين بطفي تحته وبحط له نقطتين ماء زهر. بعد ما جهز معنا القطر بنيجي لنساوي المشبك. عندي هون كاستين ونص سميد، بحط عليهم معلقة سكر كبيرة ونص معلقة خميرة وربع معلقة ملح وكاسة وربع مي، بحطهم بالتدريج وبحرك بالمعلقة، ما بعجن بإيدي أبدا. بعدين بغطيهم وبخليهم يتخمروا نص ساعة، وهيك صارت معنا العجينة بعد التخمير، هيك لازم يكون قوامها. هلأ بنعبيهم بقالب مثل هاد وبنروح مشان نقليهم. هلأ بمقلاية فيها زيت حامي انزل فيهم بهي الطريقة. بس اخدوا هذا اللون بصفيهم كتير منيح بالزيت، بنزل فيهم بقطر بارد، بعمل لهم تقليبتين بالقطر وبشيلهم. فإذا حابين يكون طعمهم حلو خلوهم دقيقتين أو 3 بقلب القطر. وهلأ خليني ساويهم كلهم على السريع وارجع لكم. Don't you think we're done? وهي النتيجة النهائية. بنزينهم بشوية جوز هند وتكون أمورنا تمام إن شاء الله. ألف صحة. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا لايك واشتراك بالقناة.